ولاش تعطلتوا؟ راه طاحت لي 10 دراهم. وانت مالك؟ راك داير رجلي عليها. باش مات الوالد ديالك الله يرحمه؟ بسروال حمر. كيفاش؟ واش تصاوب لك البعرير؟ سيري صاوبي فمك هو الاول. وعبد الله هذا ما تعوج، كيفاش غادي ندفنوه؟ ساهله صاحبي، دفنوه في الدورة ديال راس الضرب. كون غير خديت الشيطان حسن لي منك انت. شرعا لا يجوز للمراة ان تتزوج باخيها. إلا عجبتك النكتة اشترك في القناة. انا جيت طالب راغب في يد بنتكم. فاش خدامه ولدي؟ خويا طبيب. مالك كتفكر؟ لقيتيني كنفكر واش نمشي للحمام ولا الميريكان. هذا هو النهار. لا صاحبي هذا هو الليل. خويا واش هاد النهار ولا الليل؟ انا ما ساكنش هنا. انا خلاقيت ملي كنقوسو سوق الزح بيض وكحل. انا تزاديت فاش كان البحر الميت باقي مريض في السبيطار. الا عجبتك النكتة دير abonner وخلي like. ما تكونش اللوز بزاف غادي يضرك. انا جدي عاش 200 عام، واش عرفتي علاش؟ واش كان كياكل اللوز؟ لا، حيت كان كيديها في سوق راسو. الا عجبتك النكتة دير واحد الاشتراك. اللي حاس براسو مكلخ يوقف. حاس براسك مكلخ؟ لا، غير ما بغيتكش تبقى واقف بوحدك. وقف هنا وريني ظهرك نشوف. في واحد دابا دكتور ما مقبولش ياك؟ بالعكس تصلاح لينا نعصروا عليك الليمون. واش كتعرف هاد اللي مات؟ لا، ولكن سمعت بان البكا كيعذب الميت. مالك ما دايرش الصمته؟ نسيتها في السروال الاخر. سير الفقيه فاتني جوج ركعات، شنو ندير؟ شافك شي حد صاحبي؟ لا. صافي ميك صاحبي. اعطيني ستيلو. كي داير؟ لاباس الحمد لله. 99 99 99. علاش كتقول 99؟ 100 100 100. بسم الله الرحمن الرحيم. والله حتى حيدتيها ليا من فمي. طاح ليا، طاح ليا. اش طاح عليك اخويا؟ طاح ليا البق. صاحبي خاصك تفرح، راك مذكور في القران. ويلي بصح، فاش من صوره؟ فصوره المنافقون. الا موت شنو غادي دير؟ غادي نتسطى. واش بصح ما غاديش تزوج عليا ياك؟ الله اعلم، ما تعرفي المسطي اش يدير. سير جيب ولدي واحد الدرهم ديال الزبدة. قال لك الوالد عطيني درهم ديال الزبدة. سير عند باك قول ليه يجي يلحس الموس. عافاك شوفي ليا واش غادي ناخذ الباك هاد العام. غادي تاخديه ولكن ما غاديش طولي معاه. الا عطاك باك 20 درهم وعطى لخوك 30 درهم، كم يساوي المجموع؟ الحرب. الحرب. ومصطفى سير عيط للبوليس. خويا مصطفى سير بيه دغيا الله يحفظك. شكون وراك دارنا باش خطبتيني نهار الاول؟ شكون عرف عدياني كتار. الله يرحم الوالدين اسيدي، اعطيني شي حاجة باش نفرح الدراري. سيري قولي لهم راه ما كايناش القراية غدا. What? Go tell them there is no school tomorrow. شنو هذا؟ نادى. درهم ديال الحرشه. تصب. ويلا ما تصابيتش نتصب انا. ماشي عيب تجيب صفر؟ ومني هو عيب، علاش كتعطيوه؟ عافاك بغيت شي لون يجي معايا ويبان زوين. علاش هاد اللون؟ حيت هذا هو اللون اللي اختاروا ربي للفيل وجا معاه مزيان. واحد الصومالية كلات حمصه وقتلها باها في نظرك. علاش؟ علاش ما عرفتش؟ حسبها حامله. صباح الخير العسل. العسل باقي ناعس معاك النحل شخصيا. غادي تبقى تعطي لمرتك النص ديال الماندا ديالك. مالك كتضحك؟ حيت كانت كديها كاملة. شنو سميتك؟ سميتي جميلة. زيدي فقصيني زيدي. مال عينيك خارجين؟ لا غير انا اللي داخل شوية. كون غير الطاكسيات ولاو كيتخلصوا بالكيلو. كون كان هكاك ما يوقف لك حتى طاكسي. شنو رايك في الزواج المبكر؟ زعما شمن ساعة شمن ساعة. ياك. نعطيك نص في العالم وتدخل سوق راسك، ونص الاخر اللي من غادي تعطيه؟ إلا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.